السلام عليكم. السلام عليكم. اسم الأخ؟ مصعب. من وين يا مصعب؟ من الأردن. أهلين فيك، منور يا مصعب. سؤالنا هو كم لك في ألمانيا أول شيء؟ تقريبا سنتين. سنتين، ما شاء الله. طيب، بالسنتين هذه إيش معك من مستوى باللغة؟ هلا أنا كنت في بلدي الأصل، خلصت مستوى B1، وهون أول ما إجيت كملت B2. ما شاء الله تبارك الله. طيب، كم صار لك؟ سنتين هنا قلت، صح؟ طيب، كيف تشوف ألمانيا بالسنتين هذه؟ هلا هو في كثير سلبيات وفي كثير إيجابيات. هسا الإيجابيات عندك مثلا إنه الواحد برتاح بالمواصلات، برتاح بيحكي مع الناس أكثر من بلده، هيك بحس. okay. أما السلبيات مثلا بتحس أكيد الواحد أول ما يجي بحس بالغربة، بحس حاله مخنوق، بحس حاله خلص بده يرجع بلده مرة ثانية. فلا، هو أنا بحكي الإيجابيات أكثر من السلبيات. يعني بنصح الواحد إنه يجي زيارة أو دراسة على الأغلب، على الأقل.